Shine bright like a diamond. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une nouvelle vidéo. La vidéo de اليوم غادي نهضروا على الخطبه ولا لي fiançailles. الا كان هذا لو سوجي vous intéresse خليكم حتى لافا. اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لا ديفيرونس الوقت ما بين نهار التعارف ونهار الخطبه. كنا ديجا هضرنا في اون انسين فيديو على نهار التعارف، شنو نوجدوا ليه، كيفاش كيدوز، شنو كيجيب العريس اكسيتيرا اكسيتيرا. غادي نخلي لكم اون بار دانفو لا فيديو ديال التعارف باش تمشيو تشوفوها. ديفيرونس ما بين نهار التعارف ونهار الخطبه ديبون دو شاك فامي. كاينين الناس اللي كيديروا لا ديفيرونس دو كيلكو جور، كيكونوا زربانين ما عندهمش الوقت، يا اما لو ماري غادي يسافر يا اما عائلته من مدينه اخرى با سو ديبلاسي دو فوا، دونك يشوازيس انهم يديروها كيلكو جور ابري تعارف. ou dans certains cas كيخليو ما بين التعارف والخطبه des semaines des fois des mois, donc ça dépend de chaque famille, ça dépend de chaque cas, il y a pas de règle générale. donc انايا في مون كا خليت ما بين نهار التعارف ونهار الخطبه 2 semaines حيت لا مامون دو مون ماري كان خصها تسافر، كان عندها ان ديبلاسمون، دونك اختاريت انني ما نخليش بزاف الوقت ما بين نهار التعارف ونهار الخطبه. انسويت غادي نهضروا على الحنه. بزاف ديال البنات في لي فيونساي ديالهم كيبغيو يديروا حنينه كتبان زوينه، كيديروا صبيع ولا شي حاجه. انا اختاريت انني نديرها لو جور ميم د الحنه quelques heures avant la cérémonie. جمعت mes amis proches, mes copines, mes cousines, mes sœurs، تجمعنا كاملين وعيت على حنايا وجات لعنا للدار ودرنا حنينه on a passé un très très bon moment. donc voilà, je vous conseille انكم الا كنتو غديروا حنينه ديروها en famille ولا avec les amis, c'est un moment convivial وكيدوز غزال. بالنسبه لو ليو ديال الخطبه ولا البلاصه اللي غديروا فيها الخطبه، encore une fois c'est du cas par cas. ça dépend واش عندكم ناس بزاف، واش بغيتوا اون سيريموني غير بين لا فامي القريبه زعما شي حاجه كونفيفيال هكا بين الناس القراب ليكم، واش بغيتوا تعرضوا على الناس بزاف، واش تعرضوا على لا فامي وكامله ولي زامي كاملين و با. دونك سي دو كا بار كا. الاغلبيه ديال الناس كيختاروا انهم يديروا هكا، يديروا حفله صغيره في الدار مع الناس اللي قراب. دي فوا ما كيعرضوش على لا فامي كامله، كيعرضوا غير فريمون على لا فامي بروش. وكاينين الناس اللي فحالي اللي كيبغيو يعرضوا على الناس كاملين، على العائله كامله، على الحباب كاملين وعلى الصحاب كاملين. دونك انا جي شوازي انني ندير الخطبه ديالي في اون سال دو فيت و افيك تريتور اكسيتيرا، وكانت حفله كبيره شويه، كان واحد 10 طابل و فوالا. مي سا ديبون دو شاك كا، نتوما شنو بغيتو، نتوما كيفاش بغيتو تحتفلوا بهذا النهار. pour le dîner ديال الحفله د الخطبه، يمكن لكم انكم vous faites appel à un traiteur يجي يدير لكم كلشي، لو ماتيريال يصوب لكم العشاء، يوجد لكم كلشي. كما يمكن لكم انكم تجيبوا طيابه، الا كان عندكم سورتو ان بودجي ليميتي كنصحكم تجيبوا طيابه تعطيوها كاع داكشي اللي غتحتاج ليه، هي غتجيب معاها لو ماتيريال ديالها وتجيبوا ليها التقديه وهي غادي توجد لكم كلشي. و croyez moi des fois الماكله ديال الطيابه كتكون احسن بزاف من الماكله ديال التريتور. دونك نو فوز اوبليجي با انكم ديبونسيو اكثر من الجهد ديالكم. الا ما عندكمش لو بودجي اوبتي بور الطيابه، جيبوا لها داكشي اللي غادي تحتاج وان شاء الله كلشي غيدوز بخير وعلى خير. وإلا اوبتيتو بور الطيابه تقدروا تكريو لو ماتيريال اونيكمون من عند التريتور، خذوا لي طابل الكراسه كاع داكشي اللي غادي يخصكم والطيابه تكلف بالماكله. بالنسبه لي انا اختاريت انني ندير ان تريتور، كيف ما قلت لكم درت اون فات كبيره شويه فيها 10 طاب. دونك غادي نخلي لكم كيلكو فيديو باش تشوفوا لا سال اللي درت فيها الخطبه، تشوفوا لو تريتور والماكله اللي وجدت ليا والامبيونس اللي كانت. بالنسبه للانيماسيون ديال الخطبه، تقدروا ديروا اوركستر، كما تقدروا تجيبوا ان دي جي اللي يكون كيغني ويدير لكم امبيونس زوينه. دونك ماشي فورسيمون الاوركستر الا ما عندكمش البودجي، حتى الدي جي كيكون مزيان. بالنسبه لي انا جبت واحد الاوركستر صغير ما معرفش بزاف، جبتو غير باش نشط ليا الحفله ودير ليا شويه الامبيونس، والصراحه كانوا غزالين بزاف. غادي نحاول نقلب على لو كونتاكت ديالهم حيت ماشي انا اللي جبتهم، سي ان اونكل موا، نقلب على لو كونتاكت ديالهم ونحطو لكم اون بار دانفو.
جاب إساوة جاو مع الدفوع وحتى هما غناو ونشطوا لينا الحفله وداروا اون امبيونس زوينه بزاف. بالنسبه للتكاشط اللي غتلبسهم العروسه يمكن ليها تو سامبلومون انها تكريهم من شي محل كيكري تكاشط زوينين وتكري معاهم دي زاكسيسوار وما تكلفش راسها الا ما عندهاش لو بودجي. اما بالنسبه للعروسه اللي عندها الامكانيات غادي دير نقافه اللي غتاخذ من عندها البيسه ولا جوج ولا على حساب بلي زاكسيسوار ديالها، والنقافه كدير ليها لاكومبانيمون نهار الخطبه، يعني كتصيفط دو بيرسون من ليكيب ديالها كيبقاو مع العروسه كينقفوها كيقادوا ليها فوالا وكيبقاو معاها حتى لا فان ديال لا سيريموني. بالنسبه لي انا درت نقافه سفير، خديت من عندها جوج لبسات بلي زاكسيسوار ديالهم، اون تونو في الروز بال و اون تونو في فيغ او. غنحط لكم دي فوتو ديال لي تونو باش تشوفوهم ولي زاكسيسوار. لا فيريتي كان عندها واحد لو سيرفيس غزال بزاف، عجبني بزاف و لو بري حتى هو جاني كوريكت. دونك خديت نفس النقافه اوسي في العرس تالمون عجبتني في الخطبه وتالمون كانت بروفيسيونيل وغزاله. غنحط لكم لو كونتاكت ديالها اون بار دانفو، عندها اون باج فيسبوك سيرو شوفوها، سي نقافه سفير. pour le make-up et la coiffure تقدروا تشوفوا مع الميك اب ارتست اللي تجي عندكم اللي تماكي لكم. بالنسبه للبنات اللي ما يبغيوش يديبلاصاو للصالون و اكسيتيرا كيما تقدروا تماكياو ريوسكم الا عندكم لي باز ديال المكياج، اولا تمشيو للصالون اللي قريب لكم وطلبوا منهم يديروا لكم ان ماكياج سامبل بور لي فيانساي ولا جوست ان ماكياج ديال لي زانفيتي. كنصحكم انكم توبتيو بوغ ان ماكياج سامبل بور لي فيانساي باش تخليو ان شاء الله حتى نهار العرس ديروا داك لو ميك اب غلوي ولو ميك اب شارجي ديال العروسه. غادي ندير لكم ان شاء الله تري بلانتو واحد لا فيديو اللي فيها ان توتوريال ديال المكياج تقدروا ديروه نتوما بروسكم بوحدكم نهار الخطبه ديالكم. بالنسبه لي انا اختاريت انني نجيب ميك اب ارتست الدار عندي اللي هي لا ميك اب ارتست ليلى ميك اب ارتست، هذا هو لو نون ديالها في انستغرام. غنخلي لكم حتى هي لو لين ديالها اون بار دانفو. دارت ليا اون دومي كوافور ودارت ليا واحد لو ميك اب بلوز او موان سوفت. غنحاول نلقى اون فوتو نحطها لكم حتى هي باش تشوفوا لو ماكياج ديالها ولا كوافور. وصراحه حتى هي كانت بروفيسيونيل بزاف وغزاله وجات في الوقت ودارت خدمتها مزيان. بالنسبه للدفوع ديال نهار الخطبه حتى هو ماشي اوبليغاتوار، ولكن بالنسبه للناس اللي كيديروه اللي كيختاروا انهم يديروه كيكون فيه تمر ولا شوكولا، كيكون فيه شي حاجه ديال الذهب يا اما اون باغ ولا براسلي ولا كوليي ولا على حسب كل عائله وشنو كدير. كيكون فيه داكشي التقليدي اللي كيكون في التيافر دائما اللي هما الورد والمسكه الحره اكسيتيرا. كيكون فيه الحليب، تيكون فيه دي تيسو ولا المهم دي كادو بور لا ماريي، و تيكون بيان سور معاه عساوه ولا دقه مراكشيه. بالنسبه للدفوع ديالي ديال نهار الخطبه كان راجلي جاب لي الخواتم، جاب لي اون غورميت، اون مونطر، جاب لي ان كوفري ديال لي بارفان، ان كوفري ديال الميك اب، جاب لي دي تيشو ديال الجلالب وديال التكاشط، جاب لي ان ساك وجاب لي دي شوسور. je me rappelle pas très bien الصراحه mais je pense que j'ai oublié des chaussures aussi plus التمر والورد والزهر وداكشي كامل اللي كيكون في التيافر. و bien sûr كانوا عساوه pour accompagner الدفوع. il y a aussi un gâteau américain, un petit gâteau américain qu'on a découpé في الاخر ديال الحفله. فوالا هادشي اللي كاين. و بيان سور ما تكلفوش ريوسكم، كل واحد كيمشي على البودجي اللي عنده على شنو يمكن ليه يدير. ما تكلفوش ريوسكم، هاد النهار كيدوز ديروا داكشي على اش قديتو. اي اخر حاجه غنهضر عليها اللي هي التركب ديال الخواتم. انا كنت خديت واحد لو باك ديال لي بوجي، ما عرفتش واش
واش فايتين شايفين هاد لو ستيل دو باك ولا لا. كيكونوا بيرسوناليزي فيهم السميات ديال العروسه والعريس، وكيكونوا معاهم الكيسان ديال الحليب و ان بوتي بلاطو طبيس فين كتحطوا التمار ايتو. كيجيو زويونين في لي فوتو، كيبقاو سوفونير غزال. حتى هما غادي نحاول نقلب على لو كونتاكت ديال السيده اللي خديتهم من عندها ونحطو لكم اون بار دانفو. واخر حاجه كنصحكم انكم تاخذوا ان فوتوغراف ولا شي حد اللي غيصور لكم لي فوتو لي فيديو باش ياخذ لكم دي فوتو زوينين هذا النهار يبقاو عندكم سوفونير ان شاء الله بور توت لا في. اي اونفان بالنسبه لو ديرولمون كيفاش كيدوز نهار الخطبه، غنهضر لكم على لو كا ديالي انا كيفاش دوزت النهار ديال الخطبه. دونك كما قلت لكم في الاول درنا حنينه في الدار مع لي كوزين لا فامي لي زامي اي تو موند. من بعد جات عندي لا ميكاب ارتيست في الدار، ما ماكيي تبارك الله عليها ليلى رابيد اون 1 اور وقيله 1 اور دمي جيتي بريت ماكياج اي كوافور. من بعد مشيت لاصال دخلت بوحدي. انسويت جا راجلي مع لا فامي ديالو جابوا الدفوع دخلوا الدفوع. من بعد شطحنا وضحكنا والاوركستر دار لينا لامبيونس. اي باغ لا سويت جا وقت العشاء بدلت اللبسه الثانيه. انسويت بيان سور عاوتاني ورا العشاء سي الشطيح اكسيتيرا شطحنا انا ومون ماري. و باغ لا سويت وصلت الوقيته ديال تركب الخواتم. دونك حطينا هذاك لي بوجي ولي فيغ اي تو ركبنا الخواتم. اي اونفان درنا قطعنا لو غاتو. اخر حاجه درناها هي قطعنا لو غاتو نا بري دي فوتو اي سي هكا داز النهار. سي سامبل رابيد و سورتو بروفيتي لي في هذا النهار حيت فريمون من الايامات اللي زوينين وما غيتعاودوش في حياتكم. فوالا والله يكمل عليكم كاملين بالخير. فوالا البنات سيتي تو بور هاد لا فيديو. جيسبر تكون عجباتكم وجيسبر سورتو انها تكون فاتتكم. الا عندكم دي كيسيون ولا بغيتو تعرفوا شي حاجه خليو لي لي كيسيون ديالكم ان كومونتير نحاول نجاوب عليهم رابيدمون. فوالا جو فو في بلان دو بيزو.